السلام عليكم والرحمة. اسمي أحمد محمد الظهوري، حياكم الله معاي. في هالفيديو إن شاء الله بفتح معاكم صندوق لعبة توكايدو. بنفتح الصندوق وبنشوف شو مكونات اللعبة، فشاركوني الطاولة وخلنا نفتح الصندوق. هذا هو الصندوق مثل ما تلاحظون، حجمه كبير شوي، بس في ألعاب حجم صندوقها بعد أكبر من هذا. بسم الله. توكايدو. كتيب التعليمات عندكم يشرح لكم شو القطع اللي موجودة في اللعبة، قوانين اللعبة. هذا يقولكم أن في آب تقومون تنزلونه على الجوجل بلاي ولا آب ستور وتلعبون لعبة أونلاين. هاي الصور البانورامية، عندكم 3، 1 2 3. فكل صور 3 قطع، هاي 4، هاي 5 عشان تكملها وتحصل عليها نقاط. في فيديو شرح اللعبة بوريكم شو فائدته. هاي الخريطة. لا، بفتحها آخر شي، خلوها بصوب حاليا. عندكم الشخصيات، هم كلهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 شخصيات. هاي الفلوس، هاي الشخصيات عندكم هنا 6 وهنا 4 كمان بين لكم. وهاي برويكم الحين لحظة تبع هاي يسموها ميبلز، يعني أي لعبة تتكون فيها نفس المجسمات الصغيرة يسمونها ميبلز. ففرضا أنت كنت الميبل الأزرق، تكون القطعة الزرقاء لك وتحطيها في اللعب الشخصية اللي اخترتها. فأنا باخذ هالميبل وبحطيه في الخريطة، وهالدواري الصغيرة عشان النتيجة. فمثلا اخترت هالشخصية، باخذ هالقطعة ويا هالميبل، بحط هالقطعة هنا، بحط الميبل على الخريطة. آخر شي البطايق، إن شاء الله كمية محترمة بطلعكم له. لو تشوفون البطايق عبارة عن نقاط. لحظة، هاي عشان تسوق. هاي متكمل صورة. لا، ها حق النقاط، هاي نهاية اللعبة، كيف مجموع النقاط فيها. البطايق كلها مختلف بس مش مرتبة. اشكالها حلو ما شاء الله، رسم فنان هذا، رسمها ما شاء الله حلو. خلوها بصوب حاليا، الحين براويكم الخريطة. بسم الله. وهذه الخريطة، ما شاء الله عودة وايد. تبدأ من هنا، تم تزور أماكن، كل مكان تحصل منه شي، والنهاية هنا. وهاي الدوائر الصغار، شخصيتك زرقاء تاخذ دوارتك الزرقاء وتحطيها هنا. هاي النتيجة، تبدأ 0 هنا، بعدين 1 2 3 4، ومجموع النقاط اللي تحصلها كذا يسهل لك حسب نهاية اللعبة. وذاتس ات، اللي في الصندوق كامل. وهاي هي مكونات لعبة توكايدو. تريون فيديو جديد إن شاء الله بشرح لكم فيه كيف تلعبون هاللعبة. شكرا للمتابعة، نشوفكم على خير بحفظ الرحمن.